عنده grenat؟ بنتي بلاها اليوم. اسكتي يعني اليوم تعبانين غير نهار، اليوم تعبانين كثير. بشرفك ما بدي حدا يعمل لي شيء الصبح. ما يعملوا لك انت، والله راح يعرفوا انه انا اللي عملت. اكتبي على المراية سهيلة بس. ايهاب شو قال لي؟ بس تعملي لي اف بصحى. عملت له وشو هيك وهون هيك وهون هيك، مثل الساحرة.